السلام عليكم خوتي، original chez اخينا، magasin تاع القبه. مرحبا بخوتنا. Bon خوتنا، نوريو لهم les survêtements اللي دخلنا لهم جديدة في ال cross H، فيها six modèles، six couleurs. هاوليك خوتنا، فيها ال para، فيها ال jaune هذا، فيها l'orange، فيها ال noir ب l'orange بال bande هذه تاعها، فيها ال rouge بال blanc، وفيها ال bleu بال rouge blanc. هاوليك السروال تاعها كيفاش يجي خاوتنا. هادي في الموديل هدايا يجي مكتوب فيها هدايا في الطابع هنا la bande، ال bande هادية بزاف شابة. عندنا تاني البليغة تاعها اللي تمشي معاها لاكوس، بزاف شابة. نروحو دوكا ال jogging Under Armour، هاوليك في ال noir بالكاسكيطة. هاوليك السروال تاعها في simple، شباب بزاف، coton 100%، حاجة originale بزاف شابة، مع البليغة تاني toujours Lacoste في ال noir et blanc، بزاف شابة، ensemble بزاف شباب. خاوتنا، deuxième couleur و deuxième modèle اللي هو يجي في الفيسا تاعو، يجي فيها ماشي كيما الاخر sweat، وهدايا تجي فيه سلسلة في الوسط، cross H، طابع في ال côté في اليد، وفيه طابع هنايا في ال simple. هانيك بليغة تكاسا معاها، تجي بزاف شابه، والكاسكيطه في الايراس تاني، c'est pas facile. نروحو survêtement Bench، هاليك في la couleur هادية، toujours مع بليغة لاكوست، تجي بزاف شابه، ensemble بزاف شباب مع كاسكيطه Bench بزاف شابه وماركه وحطه. مرحبا بكم خاوتنا، les tailles من S double XL، قبه لابروفال. ونزيدو نوريوكم la gamme تاع البليغة، هاي ليك باش تبان bien. هاي ليك لاكوست دخلتنا اليوم جديدة هادية، فيها كامل les pointures، six couleurs disponibles. خوتنا، original chez اخينا. مرحبا بكم في خمس محلاتنا، شرفنا حضوركم، رانا مفتوحين من 9 ل 11 تاع الليل. مرحبا واهلا وسهلا بكم، السلام عليكم.